أهلا وسهلا بك عزيزي المشاهد في هذا الدرس لتعلم اللغة الإنجليزية عن طريق العبارات أو الجمل الأكثر استعمالا. فلا تنسى يا عزيزي المشاهد أن تقوم بالاشتراك في القناة وتدعمنا بلايك وكومنت وتقوم بمشاركة الفيديو مع أصدقائك المهتمين بتعلم اللغة الإنجليزية. وهيا لنبدأ بأول جملة أو أول عبارة معنا التي تستعمل كثيرا في الحياة اليومية. هيا فلنبدأ. The days of the week. The days of the week بمعنى أيام الأسبوع. أيام الأسبوع. The days of the week. Monday بمعنى الاثنين. Monday الاثنين. هيا ركز قليلا واستمع جيدا حتى تقوم بحفظ هذه الكلمات أو أيام الأسبوع. Tuesday بمعنى الثلاثاء. يمكنك وضع السماعات كي تستمع جيدا لهذه الكلمات. Tuesday تعني الثلاثاء. Wednesday بمعنى الأربعاء. Wednesday الأربعاء. Thursday الخميس. Thursday تعني الخميس. Thursday الخميس. Friday بمعنى الجمعة. Friday الجمعة. Saturday بمعنى السبت. Saturday السبت. Sunday بمعنى الأحد. حاول أن تقوم بحفظ هذه الكلمات لأنه في آخر الفيديو يجب عليك أن تكتب معنى كل كلمة في التعليقات باللغة العربية. Sunday تعني الأحد. Day تعني يوم. Day يوم. Week تعني أسبوع. أسبوع. Weekend بمعنى نهاية الأسبوع. Weekend نهاية الأسبوع. الآن سنقوم بتكرار الكلمات التي تعلمناها في هذا الدرس أو الأيام أو أيام الأسبوع التي تعلمناها في هذا الدرس. فحاول أن تكتب لي ترجمة كل كلمة في التعليقات. The days of the week تعني أيام الأسبوع. الآن قم بترجمة لي Monday في التعليقات باللغة العربية. هي بسرعة. Monday. نعم أحسنت. Monday تعني الاثنين. هيا اكتب لي ترجمة Tuesday.
Tuesday. التعليقات باللغة العربية. نعم جيد جدا. Tuesday تعني الثلاثاء. Wednesday هي ترجمها لي بسرعة في التعليقات. Wednesday. نعم Wednesday تعني الأربعاء. الأربعاء. هيا ترجم لي Thursday في التعليقات باللغة العربية. Thursday. نعم أحسنت، تعني الخميس. Thursday تعني الخميس. هيا ترجم لي الآن Friday. Friday. نعم جيد جدا. Friday تعني الجمعة. الآن ترجم لي Saturday. Saturday باللغة العربية في التعليقات. هيا بسرعة. نعم أحسنت، Saturday تعني السبت، يوم السبت. هيا ترجم لي الآن Sunday. Sunday. نعم جيد جدا. الأحد. الأحد. الآن ترجم لي عفوا كلمة day في التعليقات. day. نعم صحيح أحسنت. day تعني يوم. day يوم. week. week. نعم إنه أسبوع. week تعني أسبوع. الآن ترجم لي كلمة weekend في التعليقات باللغة العربية. weekend. أحسنت، weekend تعني نهاية الأسبوع. نهاية الأسبوع. لا تنسى عزيزي المشاهد الاشتراك في القناة ودعمنا بلايك وكومنت.